تنباكتي ولا كاميرا بوتان طا مير قلت لك قبيله لا كاميرا غلا منك. Orboulette, la famille. Bien, on se retrouve pour un nouvel épisode. Smhoulia, خديت quelques jours ديال repos. واحد السيمانه on va dire ارتحيت فيها. صافي كثر من عام وانا تنطوقي قلت ناخذ واحد السيمانه كوم سا منها نجيب افكار منها نجيب معلومات بزاف د الحوايج. دونك الا رجعنا اليوم سي باش نعطيكم فيديو جديده باش نعطيكم معلومات جدد وباش نوريكم كيفاش الواحد كيغولونسي لاسيج ديالو. واحد كيكون في لاسيج ما كاين لا تشيت لا والو، ولكن اليوم انا غنضرب تشيت وغنوريكم الفائده ديال التشيت باش تغولونسي الميتابوليزم ديالك. دونك اول غوبا باش غادي نبداو انا لقيت التليفون شو كيف عارف مع 8 شكين وقت الغداء وقت العشاء لا وقت الفطور شحال الساعه قلت 9 الله وي الواحد اللي كيدير ريفي مع 8 ياك بلاتي هاد الكاميرا بعدا دير الفوكس واخا دير ريفي مع 8 خاصك ديما واحد نص ساعه ديال التكسال داكشي اللي كيطرا ما عليناش من هنا واحد نص ساعه داز نص ساعه ديال التكسال. دابا غادي نقدروا ندوزو للفطور بروميير غوبا د لا جورني بصح البيضات منهم 4 ديال الصفار تنخلي 4 ديال الصفار مولف دابيتو تناخذ واحد 80 غرام اليوم غادي ناخذ 50 غرام. علاش في التشيت غادي نفرق كاع لي غلوسيد اللهم نقص واحد شويه باش ماشي نستوكي بزاف هاد النهار هذا داكور. الواحد كيتعامل مع التشيت انتيليجامون زدتي بزاف ديال لي بروتين وزدتي بزاف ديال الكاربز غتنقصهم من الماكله اللي مش تاكل طول النهار. وفي لو كوندافون كيفاش نزل عليه تنديرو في الماء مع ملتي فيتامين مع هادشي تنزيدو واحد معلقه ديال العسل وتنزيد الاوميغا 3. الله يرجع شي بركه هادشي اللي عندي. جو سي كو ما عنديش كاربز بزاف اون ميم طون جو سي فواحد ميني سيش ماشي سيش ميني سيش صغيره. اون بلوس دو سا تاع من هنا واحد ساعتين ونص ملي غادي نبغي نمشي لونطرينمون عندك الساعه غادي نشارجي مزيان اون كاربز اون بري وركوت. شنو ناخذ كوم سورس دو جلوسيد عارفين لا باز دو شي باز ناخذ بنانا بور لا سورس دو جلوسيد. عاوتاني الواحد كيكون في ليكستريم سيش ندوي على الواحد ديال لا سيجيل بصح انا في صراحه دي اون سيجيل بلاني داكور باش نطيح واحد شويه ديال لاكريس باش نعاودو نرجعو لي طابليت دو شوكولا اللي ولاو موس دو شوكولا مي ماشي شي سيش خايبه. دونك انا نقدر ناخذ البيض كاكاوات باش يعطيني لينيرجي بوندون لا سونس ديالي. الواحد اللي كيدخل في لا سيجيل بصح حيد عليك هادشي فيه الفات كيعطي الفات بزاف. اي مون بوست وركاوت غادي ناخذ اليوم مون بري وركاوت يا ربي وليت نقلبهم كاملين غادي ناخذ دو لا تورين اي دو لارجينين. تنبدل كل مره شنو تناخذ لارجينين بور لا فاسكولاريزاسيون العروقه كيبداو يخرجوا كيبدا يدوز الدم مزيان. دونك مزيان لي نوتريمون داكشي كامل بدا تاكل كيدوز في الدم ترونكيل. هادشي كامل تناخذو من لا فارماسي داكور. دونك ما عندكم مناش غير في لا فارماسي وداكشي عارفه شنو تتبيع. اون بليس دو سا تناخذ لا تورين هي اللي تكون هي اللي تعطي انرجي بحال الكافيين فهمتي مجهده تتكون في لي بري وركاوت تتكون في ريد بول. شتي هذا عنده نفس المذاق كو ريد بول تنشرب ريد بول تو سامبلومون. هذا اون فا دير كو هو ريد بول غير ما فيه لا سكال والو الي نيكل. دونك تناخذ اون افيرفيسون تنديرو مع الماء كيدوب ومن بعد تناخذ هاد لامبول ديال لارجينين تنهرسها وتنخويها في الكاس تو سامبلومون. دونك تنبدل من بعد المرات كل مره تناخذ مره قهوه مره تناخذ بري وركاوت. اليوم غادي نمشي سور سا عندي اون بون سيونس ان شاء الله. سي مون بوست وركاوت غادي ناخذ دابا اي جوست ابري ما خصناش نساو لانترا ترينينغ شنو تناخذ. شنو ناخذ من بعد لونطرينمون وسط لونطرينمون يابا شنو ناخذ صافي ديزونتي لي مودرن بصح. دونك دو سكوب الواحد بون انا دو سكوب انت دبري راسك حيد ما كاين ما عنديش وحده لا ولا دوزيام لي زيزيلي Je vais en mettre 3. اش من 3 ça sert à rien. دوباج زيد لا دوزيام هنا 15 غرام. انت خديتي 3 انا ناخذ 2 سي بون هاكا هاي فوالا او اللي خديتي ناخذو اللي ديالي ديالك واللي ديالك ديالي. لا سلام. قرايه ريجيو ديال هادشي. بون اون انترا ترينينغ دو سكوب الله يجعل شي بركه. مي اليوم واش بقات لي ناخذ 3 سكوب كتخرج عليك ديما غادي نعطيكيو بوتان سيونس. دونك فو كو
ما غاديش نقدر نشرح لكم باسكو صافي عام ما كاينش ستار ندير لكم مونتاج ميديا. Gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. Make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fucking fight back. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying. I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more, speak out. It's about to head south. Never gonna. شوفوا هنا بتيت فان خديت 2 غرام د الارجينين 2 غرام د الارجينين شدات ليا. Bon, je pense qu'on a fait une putain de bonne séance et je pense qu'on mérite le cheat meal ديالنا. Mérité ou pas mérité? Bien mérité. واحد putain de cheat. Le cheat à la base كنا باغيين نديرو هنا. Mais avec les travaux حابسين الطريق on a dû stationner وغادي نهبطو عندهم. On passe واحد لا putain de commande الله انا هذاك اللي بغيت لو ستال فاميليال 9 بياس يلا نشبع 9 بياس دو بولي خدينا حار سيفن الكوخ الاخبام ديال البارح جو جور الى جليه مازال كيترعى عليه. Tu vas le refaire avec moi. كاش كتزوج ضيفه بعيدين ديجا البارح مشيت 2 كيلو ديال البيسبس 2 كيلو من البيسبس عرفتني 2 كيلو من البيسبس. Fais voir la veine. Ça commence la petite sèche. داكشي علاش مزيان الواحد يدير ان بتيت شيت histoire de relancer le métabolisme. هادشي عارفاه ياك عارفاه راه هي اللي تعلم ماشي تعلم لا لا تبارك. علاش الواحد يفهم تشيت قلت على زين لي كروفيت ديالهم كروفيت سورجولي كيقليو في الزيت مشيو للمريصه وناخذوهم كيفاش مشهي لو تشيت ميل بوتان. ومازال غادي نزيد غندخلو للدار غنصوب واحد لي بوتيتوس ميزون فهمتي بطاطا بطاطا حلوه اون بليس دو سا غادي واحد لا بوتان دو كلاص. ولكن شوف خلينا عندك لي كلاص سولير وداك التخطيط كلاص بروتيني ادي لي لا روسيت Spécialité binge. بزاف. وي هاي شوف ويلي Top. Mais top. بيان سور كلي طوب معاك بين غنضحكو هنا. هاني كندير باش تجي الدور كاس تو فيلم اونكور ها هو بوليسي عمي تتفوقي عمي ما عندوش بيرمي. موقفو ما عندوش بيرمي. عمي ما ديرهاش السمطه. والله ما ديرهاش السمطه. هذا عليه العيد هذا عليه. ماشي مشكل ماشي مشكل مالك كتغوت. ماشي شغلك انا فرحان غتشيتي راني فرحان. علاش كتشرب لا وي alors tu vas t'acheter. j'ai fait une bonne séance فوق كاع الفخاد. J'ai une putain de séance. خاصني سورس دو بروتين اللي غدوز دغيا في الميوسك. انا نبقى نتسنى تنضرب التشيت نضرب الدجاج خصو ساعتين باش يتهضم ساعتين باش نستافد من لي بروتين ديالو. انا الميوسكل ديالي ما كيتسناش الزربان داكشي فيه زعف البلا. خصني نعطيه لا بروتين ديالو نعطيه الكرياتين ديالو نعطيه لا غلوتامين ديالو. يلا صافي بارك.
الله. يا لاباس. كنت تنبان بيض بزاف انتي ما عرفتيش تعاملي مع لا كاميرا. انا الشينوا كنعرفش الشينوا. سمحي لي الشينو غادي غير منه. هادي في المونتاج غندير لها انا غادي ندير لا سلام. حداقه ديال شوميشه. بيان سور داك ديال شو. الوغ KFC كيف قلت لكم قبيله لا بوتين صوبتها كيف عارفين لا بوتين سي سبيساليتي ديال كندا ديال كيبيك. بطاطا حلوه بطاطا عاديه صوتهم في الفران كي شفتوا بشويه ديال زيت العود شويه ديال البصله شويه ديال الباربيكيو وشويه ديال الفرomاج. غادي ندوز بهذا الشيء اورانجينا وباش ما يبقاش فينا الحال خديتها زيرو وباش عاوتاني ما يبقاش فينا الحال باش نتفكروا شويه لا ديت واحد شويه ديال الاوميغا 3. On bat les couilles. Hein. هذه الحفله صافي هاك ودابا تشيت والله tu peux dire ce que tu veux la diète نعلبوها شي ديات ما بغيتيهاش ما بغيتيهاش اوميغا 3. Putain, t'arrives plus à parler. خدا علينا الدجاج العام كامل تنتانيو جاو تعود الحمد لله بتان جاربين بابا جاو 10 طوفات الدجاج قداو علينا ها اللي غادي يداويني الاوميغا 3 وباش غندوزو نكملو التشيت حنا مالنا نكملو صافي نبقى نشربو الماء اورانجين. Et con lui, hein. يا لابا بيكي من تات. الحمد لله غنغرق دخلت على راسي غنغرق عندي جيف واي شكون اللي بغا الدجاج فانا جي فان. قلت لك غنغرق دابا حيد عليك الزيت. شنو زيت تفوكسي لي على وجهي زومي لي شنو اوميغا 3 وي 5 درهم بياسه اوميغا 3 1 غرام ديال الاوميغا 3 في لاكابسول تنضحكوا هنا ريفليكس بلاسمون برودوي صيفط لي شي تنضوبا تنضرب لا واي تنضوبا. انا شيرشي لا كلاس. شنو كلاص ماشي دابا هذاك الديسير هذاك تنهضم مزيان. انا هضمت شفت انا لا كلاص تويس عرفتي باش كليت هادشي كامل شنو درت قبل ما ناكل تنقول بسم الله وتنضرب واحد الكاس ديال زيت العود باش كيصلح القوات ابخي اللي كليتها تتزلق فهمتي. هادو بور لي جون التي كيشربوا زيت العود لي جون لي سون بات لي كوي د لا ديت كياكلوا الزبده فهمتي باش داكشي اللي كليتي كيزلق كيهبط نيشان انت تحش كيسكيا تنباكتي ولا كاميرا بوتان طامير قلت لك قبيله لا كاميرا غلا منك انا كوم باغي فليك شديتك عرفتي كون تحتي انت ولا كاميرا ما بقى لا فلوق لا بنجي 10 لا بنجي 20. واحد النعسه ولي عمي ما قديت ناكل والو من الغوبا ديال الغدا وحتى في العشاء جوبونس ما غناخد والو هاكا غناخد غير واحد لا سورس دو بروتين غناخد شويه د لا كازين الفخاط كيتهلكو وخاصهم اون سورس دو بروتين باش يكبروا دو لا كازين دو شي ريفلكس كيف ديما انو المارك اللي تناخد سكوبونس واي جي بوزون بروتين عندي بروتين فاكين في ميني سيش دونك تناخد سكوبونس تنزيد معاه عاوتاني دو لا غلوتامين. الله يجي شي بركه بارك عليا غدا جو دي بان واحد بوتان سيونس كارديو بعدا يلا نحرق هادشي اللي درت اليوم مي صافي دو بيان كيف قلت لكم تعاود تبوستي الميتابوليزم ملي تبوست علاش باسكو ملي كيكون فلاسيش الجسم ديالك لو كور ديالك كيولف ديك لا ديات مي فوا كيولف لا ديات ما كيبقاش يدير مجهود باش يحرق الدهنيات باش يحرق لا غريس دونك يعني شنو يعني ان الميتابوليزم ديالك تبلوكا اون فوا كيتبلوكا الميتابوليزم بغيتي ديبلوكي شنو تدير تعيط معلم لا تو سامبلومون انت هو المعلم ديال الجسم ديالك شنو تدير تو سامبلومون تتشوكي بدي كالوري مفرقعين اي بون ديات مخلقه بون دي با اوبليجي تفرقع بون ديات مخلقه tu peux tout simplement تطلع لي غلوسيد ديالك فهمتي تطلع لي غلوسيد باسكو انت اون سيش تكون لي غلوسيد هابطين دونك ملي تبغي تخلق لا ديات تطلع لي غلوسيد ولا دير ان بيت شيت انت بعدا مونطالمون ترتاح الغد ليه تكون بيان موتيفي بون سا ديبون عرفتي واحد ما خصوش يعيق في التشيت تتعيق في التشيت تدي واحد لا ريتونسيون دو تتوصل الغد ليه تحس براسك ثقيل فهمتي تحس براسك مخربق بون تشيت كلين فهمتي KFC شويه ديال الدجاج
بطاطا سورس دو كارب داكور ديك لابوتين عيقنا فيها ولكن سول تروك اللي عيقنا فيه شويه لا كلاص بروتيني سا مير ما عندك مناش خاف دونك تو سايكلين مزيان الواحد يبوستي ميتابوليزم ديالو افيك ان بتي تشيت لا فريكونس ديال لي تشيت ملي حكيت لكم دي اونساج تسنى واحد شهر ونص من بعد واحد شهر ونص ديك الساعه منين تشوف راسك في الميزان بانك ما بقيتيش طيح البو كل سيمانه ما تعبرش كل نهار الواحد كيتعبر كل نهار غلط كبير يسوفي تاكل غير شي حاجه دير ريتونسيون دو كيتزاد ديك شويه البو انت تسحب راسك الله ديتي لا راه غير الماء داكور دونك كل سيمانه تعبر ايسي تعبر قبل تشيت ميل باسكو ملي تعبر من بعد تدي لا ريتونسيون دو كيتزاد داك البو هذاك البو بلا فايده غير الماء دونك تعبر لا فاي ديال تشيت ميل باش تعرف لوبجيكتيف ديالك تعرف فين وصلتي كيف ما عقلتش اش كنت نقول فوالا دونك ملي تشوف راسك في الميزان بانك ما بقيتيش طيح لا غاز ديك الساعه خذ ان تشيت ميل باش تغوبوستي الميتابوليزم ديالك وملي غتغوبوستي غتبدا طيح عاوتاني بلوس de graisse, de شحمة. Donc voilà comment perdre plus de graisse grâce au cheat meal. كيفاش تطيح الدهنيات كيفاش تحرق الدهنيات كتر خلال التشيت ميل ولا grâce au cheat meal. أنا العربية frère laisse tomber. Voilà la famille. Nike. Le Nike Store في المول راه حل je vous le dis d'abord et غادي يكون un événement ملي غادي نكومونيكيو عليه dans quelques semaines غادي نعطيكم رونديفو au Morocco Mall في نايكي ستور غادي نديرو شي حاجه ديال الهضبه اون بليس دو سا بغيتو لا كوليكسيون ديال لاينز باسكو جي دو سبونسور لو لين ديال السيت هنا تحت بغيتي ناقص 10% من 10% ديريكسيون خذ الكود ديالي بنجي 10 بغيتي لا فارماسي كامل هنا تناخذ هادشي الله اكبر داني قلبي بغيتي هادشي كامل غتمشي عند مي بروتين ماروك في توين سنتر سا مارش توحشكم بزاف مي vous inquiétez pas Benji is back. Putain de séance Lyon, mais Mehdi, les jambes, خليكم هنا ديري كيف البنات. Merci pour toi, عجبتكم la vidéo, partagez-la, un petit pouce bleu, bénouillez le soutien et je vous dis à très bientôt Inch'Allah pour un nouvel épisode.